راح اعلمكم شغلة تبيضون بها اسنانكم ومضمونة 1,000,000,000%. قهوة وليمون بس. تعصر لك نص ليمونة بهذا القلاص، هذا الكوب، اي مكان. تمام؟ شو تسوي النوب؟ تاخذ لك شوية قهوة حبي، زين؟ تخليها ويا الليمون، تخلط الليمون والقهوة سوية. تمام؟ هسه اكمل لكم الموضوع شلون. شو بتسوي يا حبيب العمور؟ تجيب الفرشة مال اسنان اللي ما تريدها او تخليها بس لهذا الموضوع وتفرش بيها اسنانك، راح تطلع اسنانك لوز اللوز. هالقد كمية كلش كافي. شوف حبيب قلبي، الليمون والقهوة تبيض وبهالرقبة. okay. بس راح اشوفكم النتيجة. فضروري تسوونها، يعني تسوي الاسنان بها لمعة، والليمون يقتل الجراثيم اللي بالاسنان اللي يظل يصل عليك، يعني اذا عندك التهاب، والقهوة ويا الليمون تنطي بياض فول من هاي الرقبة. اقول لكم عليه. فامي اليوم عندها فكرة تريد تشوفها، يعني تريد تسويها. شنو هي بالله يا امي؟ راح نجرب. شنو تسوين؟ مثلا هسه هاي الخضروات عندنا، هسه كرفس واحد يحتاج.